السلام عليكم، تحياتي لكل الشرفاء والشريفات داخل الوطن وخارج الوطن. اخوه والاخوات، كما كتشوفوا كنديروا واحد الفيديو حدا واحد اللافتة اللي كتكلم، اخوه والاخوات، على شراكة ديال ماكومار مع الجماعة الحضرية بالمضيق والمجتمع المدني، حمله تحسيسيه تحت شعار نتعاونوا جميع باش نحافظوا على نظافة مدينتنا. من داخل مدينة ديال رينكو ما شفنا حمله تحسيسيه، يعني كيديروا كيف كيديروا حمله تحسيسيه يديروها في الساحة الحمراء ولا هنا في الكورنيش. النظافة ديال المدينه، الاخوة والاخوات، يجب الا تكون يعني هنا في الطريق الوطنية ولا مثلا في الشاطئ ولا يعني في الشوارع. يعني النظافة يجب ان تكون في الاحياء الشعبية، يجب ان تدخلوا الى الاحياء الشعبية. في اخر المطاف راه الشركة ديال الماكومار ما خصهاش تنظف غير يعني غير الواجهات ديال المدينة، ادخل المدينة كاين نقاط سوداء. لانه ملي كنتكلموا حنا كنتكلموا كابناء ديال المنطقة، ملي كنتكلموا الاخوة والاخوات كنعتبروا ان هذه الشركة هذه شركة فاشلة، يعني ما كتقومش بالواجب يوميا. اش كيدير الاخوة والاخوات؟ يعني كتشبر، يعني كتجي تغسل الرينكون بواحد الطريقة يعني دورية. اش كتغسل في الرينكون؟ اصلا الزليج موسخ، الزليج كحال، والزليج اصلا يعني مهرس مكسر، انت كتكب عليه الماء هو كيزيد يتوسخ. يعني تما غير تبذير ديال المال وتبذير ديال الوقت يعني المضيعه ديال الوقت. اذا من داخل مدينة ديال رينكون شركة ديال ماكومار يعني ما خداماش في مدينة ديال رينكون. كنقولوا وكنتحمل مسؤولية كمرشح برلماني وكذلك كناشط حقوقي، وكنقول ان الشركة هذه اخوه الاخوات رانا كنخلصوا الضرائب كاملين، يعني ان اي مواطن داخل هذه المدينة هذه من حقه يستافد من النظافة، ماشي غير يعني كنتكلموا على الطريق الوطنية. اذا من داخل مدينة ديال رينكون المضيق شمال المغرب، الجماعة الحضرية بالمضيق جماعة فاشلة، وكذلك كنتكلموا على الفشل لا ديال المعارضة ولا ديال التسيير. وكذلك هذه الشركة هذه خدامه غير على الواجهة وكتخيل تسياق يعني وسط المدينة وتجي تسيق هنايا الكورنيش وهذه، وملي كتهضر على الاحياء الشعبية ما كاينش اللي يسمعك. الاحياء الشعبية حتى هما جزء من هذه المدينة، والسياسة ديال الواجهة راه ما عندها ما تفيد. وتحياتي، ربي يحفظكم، الله ينوركم، وماكومار ارحل. تحياتي بحالكم بحال البلدية، تلاقيتوا مع بعضياتكم.